بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. طيب، طبعا نحن أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا بأيام الحج عندنا زلنا ብዛዕባ ናይ ሓጅ ክትፈልጥ ወላኮ ቀንዲ ዝያዳ ነቶም ሓጅ ዝኸዱ ዝምልከት እንተኾነ ንሕና እውን እቲ ሓጅ ዘይከደ ሰብ ድማኒ ነዚ ሓጅ እዚ ክፈልጦ ክመሃሮ እውን ኣገዳሲ እዩ ማለት እዩ። ላኪን ብዝያዳ ነቲ ሓጅ ዝኸይድ ክፈልጥ ኣለዎ። طبعا الحج ኣዕማል ናይ ሓጅ ምስ ናይ ዑምራ ብዙሕ ፍልልይ ኣለዎ ማለት እዩ። نحن حج قلتف إلنا انتي كرئي دلينا لنا مقدمات تعريف الحج. أولا مكة المكرمة تاريخيا وواقعيا، فضل مكة، أحكام خاصة بمكة والحرم، مشاعر الحج. مكة تاريخيا وواقعيا ورد اسم مكة بلفظ بكة. إذا مكة تبل بكى دمان تبهاليا مقنعة ربنا عز وجل بسورة آل عمران إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. له حد كبتي أسماء شم ناي مكة بكة تبهال، لأنه كل أبو خيدو ببزح بخيات سلزلو يودبلالو ويدما كلمة سامية تعني الوادي ويدما رباعي ስለዝኾነ ብሳሚያ ቋንቋስ በካ ትበሃል ኢሎም ናይ ዑለማ ተፍሲር ኣሎ ማለት እዩ። طبعا يرجع تاريخ مكة إلى القرن التاسع عشر قبل الميلاد في عهد سيدنا إبراهيم وإسماعيل عليهم السلام. طبعا مكة كنذكر كلنا كلها جزء تاريخ مسمن تتحازي من سيدنا إبراهيم كمدماني من سيدنا إسماعيل، مخنياته حيث كان أول من سكنها. مجمريا أبو زتقمطو سدرهم زقدفروهم سيدنا إبراهيم يوم، ولذلك بخمؤ كل جزء سيلا ناي مكة هنذكرن كلنا عابي متحاز مسنا سيدنا إبراهيم سيدنا إسماعيل له. سيدنا إبراهيم رب سبحانه وتعالى عزيزهم أبزا وادي أب أخيدهم سدرهم أبو كمبرو رب عزيزهم أبو أغمتهم أبو قدفهم كأسل استبهالو سيدنا إبراهيم دعاء جيروم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. طبعا إذا بوتازيئة مدر بدأ والحنت نجري بلان، لكن رب العالمين زلمونو تسمع سلزخوني يقين كأسلزلهم توم أنبياء دعاء جيروم سيدنا إبراهيم يا رب أنا تأزازناتك خوينو أنبيريوم دلهو زوم زرياناتي سبيتين ودين بوادي غير ذي زرع، زرعت زبحال ديبوليو لكن عند بيتك المحرم. زبوتازي محرم زخوني زبوتازي كبر زخوني أبو أنبيري مالوه ربنا ليقيموا الصلاة أبو خوينهم دماني صلاتهم نقصقدو ناتكا تعظيم نققبرو حجي فجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. يا رب كل أمانة زخوني مؤمن زخوني نابزا بوتازيا نخدلي نابزا نبوتازيا دليت نخحدر كلاتهم أبلبهم دليت أحترولهم نابقى قصب كم زبلو قبرهم يخا إلهم دعاء جيروم كم دما زبوتازي نايزرات بوتاي كونن كم اوين ولا حنت نجر يبولون، لكن انتخونه سيدنا إبراهيم تسفاخي قرصو دعاء جيروم يا رب زي بوتازي غير زي زرعي زرعت زبحال يبولون، لكن يا رب نابخا آمين نعخا اعتماد جيرك أغميت إيوم أنبيريوم سلزلخو يا رب
ነዞም ዘርኢ እዚኣቶም أرزقهم من الثمرات ثمرات كم زرخبو كم دماني رزق خم دموصهم كبر إخا إلهم دعاء جيرهم مالتهم. نعم كمتي سيدنا إبراهيم كأني يقين جيرهم دعاء زقبور ودماني رب العالمين ما شاء الله كل عينة رزقي أبز بوتازي كم دبتزه جيرو مالتي وبفضل دعاء سيدنا إبراهيم تفجر ماء زمزم بتي يقين دلو دعاء سلزقبورو رب العالمين دماني ماء زمزم كاب اجري نا إسماعيل والعايو نشتي لكن زمزم دابله مسحار مونت مريت ما يتأميهم سنك وديهم زنبورلو حين نفد الماء والطعام من أمه هاجر ومنذ ذلك الحين وفدت القبائل إلى مكان الماء. طبعا كل جزء مدربدا تخينو أما يزلو سبي زمعدو تابوتاتيا ماي مسرعيو دماني كل قبائل دماء ناف تابوتاتيا كمز جميرو تبوتاتي حياة رقيبو هوت رقيبو مالتيو. نعم وذلت القبائل تتوافد وتتكاثر وآل الأمر إلى قريش لتحكمها بزحي زلو سب انداموز بجرشا ناب قريش أبو منبار جميرهم مالتهم كل تي كونتات ناي مكة دما صحراء مدر بدا زنبر دما ماي مسترخبه اندات غيرت كونتات كويدو مالتيو. ثم بعث النبي صلى الله عليه وسلم في مكان الله سبحانه وتعالى دما بعثنا رسول مجمريا نبوة تدبقسلو بوتا دماني أما كاجيرو وصارت الكعبة قبلة المسلمين. كل مؤمن كل مسلم أبزهالو هالي دماني نابع أنفتو جيرو نقصد دماني رب العالمين عزيزو زابو تازيئة تباركت كوينة إلا توم مسلمين شجر مسرحبو تسجم مسرحبو كابزي مكازي نمدينة هجرة جيروم عن مدينة دماني زيادة تأخاخيبهم تتراني فم دماني ثم رجع النبي صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاة والسلام كمون الصحابة تاز تولدوا لعدي تخلي أما زنبورو نبعت مدي سمالتهم. فأصبحت منذ ذلك الحين كابتن النبي عليه الصلاة والسلام دخفت وادماني بلدا إسلاميا كبيرا إلى عصرنا هذا كسار زلومي ما شاء الله ولدو حليفو بلد إسلام خوينو كل مناسك أمان زلو خوينو عمرات قبر دي حاج قبر دماني بسلام قبر جميرو. وقد لقيت مكة المكرمة والحرم المكي خاصة اهتماما بالغا من الخلفاء وحكام المسلمين كاب بعنته بقدما رسول عليه الصلاة والسلام كاب زد الدنيا زي مستفليو بدحريهم زموتو خلفاء بدحريهم زموتو مراحت دماني نزبوتا زدماني تصنيحهم دعبيون انداقفحون بزبلت اندعبي نبوزح سبات بحدا جزي عمره قبرون حاج كقبرون تخيلوا مالتي ولله الحمد. طبعا مكة كابتي فضائل ناتا أنها أمن لمن دخلها ومن دخله كان آمنا أي الحرم المكي. أب حرم المكي بكتاب رب العالمين كالكيلوم مالتي قتال دخون يكون أبو إلا بحدود ضيق زي كوينو أماني زركب أبو قتالي ناي قتل الكون أبو رخيب كاي أي تقتلوني خامالتي لأنه بلد الحرام كوينو مالتي. كم دماني كابت النبي عليه الصلاة والسلام زبولوين يوم القيامة خون كله مكة كموين مدينة دجال أكتبوتاتي هي أكتوني مالتي ملائكة لو زحلوا. كموين كابت فدائل ناي مسجد الحرام أبو تسوقدو صلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة فيما سواه. كباب كالي بوتا تسجدو أبقى كلتا ركعتين تسجدا كابتي أبكالي كندميت الشح زيادة اللواء مالتيو ركعتين ب100,000 صلاة يتخون هبو مالتيو. المدينة دماني بالشح
إذن إذا دماني حد كابتي فضائل ناي مسجد الحرام 100,000 صلاة تحسب الكاني عن صلاة مالتي حمشت وقت تسجد أبو اعتكاف تقبر نوح بزيد تسألني دما بزوح أجري يحفز مالتي أنها أحب البقاع إلى الله تفتوت بوتا ويتفتوت مريد دماني رب جيروا والنبي عليه الصلاة والسلام كان مكة كوصوم كلوتهم قريش تشجيرهم قتلوهم مستولي نبي عليه الصلاة والسلام والله إنك لخير أرض الله وأحب أرض الله إلى الله زبلت مريتي نبي ربون استفتح مريتي ኢሎም እቶም ህዝቢ ተደውፅኑ ነይሮም ሲኣይሞት ኣኹን ኢሎም ካብ መካ ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ክወፁ ከሎ ማለት እዮም ኢዘን ኣሓቡ ኣርዱላሂ ኢለላህ ኩሉ መሬት ናይ ረቢ እዩ ኩሉ መክሉቅ ናይ ረቢ እዩ ላኪን ረቡና ዓዘ ወጀል ንዝደለየ ይመርፅ ነዛ ቦታ እዚኣ ድማኒ ዝተመረፀት ገይርዋ ረበልዓለሚን كمون كابتي أحكام ناتو شدة الوعيد لمن هم بسيئة في الحرم سواء عملها أو لم يعملها أب حرم زنب ختقبر كابتي أب كالي بوتا ستفليئيو يترفدو زنب ختقبر سي ولا حما ختقبر كتحسب كلها زيادة زنب اللو ولذلك ربنا عز وجل انتايلو ومن يريد فيه بإلحاد بظلم نذيقه من عذاب أليم إذن طرح إرادة معصية خجبر زدلي رب العالمين نذيقه من عذاب أليم له عبي مقطعة خمزلو رب العالمين هتنكقو مالتيو كمون حديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبغض الناس إلى الله ثلاثة إلهم تسأل ناب ربي سلسة لو مسولو كبأتهم وملحد في الحرم لهم ملحد في الحرم يعني ذنوب زقبر ومعاصي زقبر مالتي ومن يريد فيه بإلحاد بظلم سلزبل مالتي نعم كم دماني تحريم القتال وسفك الدماء فيها أب حرم يعني ختقتل سفك الدماء محرمي وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا له معقومنا يسبات أمان زرق بولو غير رب العالمين فمن دخل مكة آمن فيها أما كاد أتوي أمان يخرج الدلو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لا يحل لأحدكم أن يحمل بمكة السلاح لهم أما كأتون كله برتك حز كل إلهم النبي عليه الصلاة والسلام إلا حراسات زكبروا وحالي تزي كوينو تراسب قدم سيفو كمو دماني كوينات حزم سلدكو عزنا برو حزكم كي تأتوا تباهلهم كمو النبي عليه الصلاة والسلام لهم إن الله حرم مكة ولم يحرمها الناس مكة سبع يكونن كل يلوز خلكلو أبو حماق يقبر لا رب العالمين يخلكلو إن الله حرم مكة ولم يحرمها الناس لهم فلا يحل لمن كان يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسفك بها دما ولا يعضد بها شجرة بربن بيوم القيامة زعمن سب أبو دم كفسس يبولون سب كقتل مالتيو كم دماني ولا يعضد بها شجرة يعني يقطع دخون الجرب أبو دلو إلا تمزم الكتم تزيكونو دخون سب أب حرم زلو أقرب كقرص عيفك أدوني مالتيو كمون المشركين والكفار دماني أبو بتفوتان خياتو دمار بحرام جيرو يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا إلو رب العالمين كل جيرو كمون حديث النبي صلى الله عليه وسلم ألا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان له دحر حجي كابتم مشركين حج كي قبروا إلى النبي عليه الصلاة والسلام ولا تما بشرك زنبورو حج قبروا نيرم طواف قبروا خلو عريان كوينهم ترايم كوينهم يم عريان قبروا مخنياتو تزنبز قبرنا له كداونتنا أو تينينا نأتون دابولو حدش دمتسو نيرو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان كوينكا طواف كل يوم النبي عليه الصلاة والسلام كيلوم مالتيو كم دماني تحريم الصيد وقطع الشجر وأخذ اللقطة
في الحرم إلا لمعرف أب حرم تدأتيخا هادن كتهادن كلكلي رقبت رئيخا دي ويمانتي لرئيخا هادن كلكلي قطع الشجر قرب كتقرص كلكلي وأخذ اللقطة وديقو دصنحكا أي فكادني إلا لمعرف انت دعا العلكايا أبتا زقبأ ويني أمانة زلو نابهم كتب صحة زي كوينو أصلا كتلعلي بالكان انت دعا العلكاجن معرف كتكونيخا ዓመት ሙሉእ ድዩ ወላ ዓመት ጥራሕ ዘይኮነ ክሳብ ዋና ዝርከብ ክትሕዛእኻ ማለት እዩ እታ ዘላታ ተገዲፍካያ ግን እቲ ድሰኣና መፅዩ ኣብታ ቦታ ክረክባ ክእል እዩ ላኪን እንተ ደኣ ልዕልካያ ድማ ኣብዚ ሕጂ ግዜ ማሻአላህ ናይ ኣማናት ኣሎ ኣብቲ ናይ ኣማና ቦታ ድማኒ ተብፅሖ ማለት እዩ ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لهم حرم الله مكة فلم تحل لأحد قبلي ولا لأحد بعدي إذا مكازئة أبو وقبر رب العالمين كالكيليو نزخون يكون كدمي زنبرة أي تفقدون ولا بدحري دلون أي فقدوني وحلت لي ساعة من نهار قورب جزي رب أفكدو لي شرك زنبرة مشركنا أبو زنبورو نعاهم نفق على رب العالمين ساعة من النهار وسنت جزي أفكدو لي لا يختلى خلاها ولا يعضد شجرها ولا ينفر سيدها ولا تلتقط لقطتها إلا لمعرف لهم كم دماني يخون يكون لا يختلى خلاها أبو دلو دبوق على نجر كابو كتوسد كتعصد أي فكرة كانوا ولا يعضد شجرها أقربون كتقرص أي فكرة كانوا ولا ينفر سيدها أبو زلو هادن كتهادن دماني أي فكرة كانوا ولا تلتقط لقطتها إلا لمعرف كفلت إلو تزي كوينو أبو ودي قدس الحرماني كالعلي كلهم لهم عليه الصلاة والسلام طيب مشاعر الحج كابتي ني حج عبيتي ملليتات معالم الظاهرة التي تميز عبادة الحج عبادة كابكالي بوتاتات فولي زقورو معالم رؤي زخونة بوتاتات فلط زخونة وسن زخونة بوتاتات اللو كابتي أب حج معالم ناتو ويدماني رؤي دخونة عدن تالنا عرفات وعرفات مفرد عرفة مالتي وسميت عرفات بذلك لتعارف آدم وحواء فيها أب عرفة كم زي حجي نريء زلنا بزي مالتي كل سب كبلا بحانت جزي كابنوك هو جميرو كساب مغرب زخون كبلا بحانت بوتا أعمالنا حج بحانت جزي تفتسأملا زياء الوقوف بعرفة الوقوف بعرفة دركبه ولا تدناقج أن يحو أب عرفة تدناقج بيتحو الحمد لله حجاركي بإمالتي ولذلك عرفة دمان عرفة استبعال سي أبونا آدم مسحاوة تفعل اليوم نيروم دحرخن دي عامة أبو تراقيبهم استفعلوا تقولوا إزبل هم له أو لأن الناس يعترفون فيها بذنوبهم سبات أبو قوينهم يا ربي لهم بذنبهم تأمينهم ذنبنا غفرلنا زبللو سلزخون بقوم دماني عرفة تبهيلا زبللو وهي مشعر خارج حدود الحرم وتقع إلى جنوب الشرق من المسجد الحرام على بعد 22 كيلومتر طبعا كابت حدودني حرم وصائية أب عرفة حدودني حرم وصي خلقها مالتيو تحرم دبهال موسن زخون بوتالو سيتي سيد يكون ولا دما لا يلتقط لقطها دبولو ولا يعبد شجرها دبولو أبو يكون دلو سو كابت حرم وصي إزلو مالتيو كاب مكة ويدماني كابتا كعبة سني 22 كيلو دخون رحكت له نعم قل ما شاء الله مكة طوافو موديهم نامينا يخودو أمينا حديرهم مليسهم بمزدلفة غيرهم دما أب عرفة دخودو بأقرهم قدم بزح من كسا أصل زي نبرة زخلو ريخا 22 كيلو زخون بأقرهم يخودو نيرهم مالتهم تابوتا وسنتي أنا عرفة
شح ويكاب شح قرب وسقتبل كيلومتر مربع تخون بوتا مالتي، ويجتمع فيها الحجاج في اليوم التاسع من شهر ذو الحجة تاشعيت معلتي يوم عرفة قبال كله توما بعرفة دي لو سبات تصوموا لا معلتي مالتي يوم عرفة تعيد عرفة يكونتن تعيد عرفة نصبحي تأتخون يوم عرفة، لكن يوم التاسع من ذو الحجة تازعابي تازبلت معلتي مالتي. نعم كالي كابت معالم كابت فلط زخونه زرأي قوليحو زرأي دماني مسجد نميرا مسجد نميرا زوين أب عرفة دلو مالتي نميرا جبل غرب المسجد وبه يسمى مسجد نميرا، وقد نزل النبي صلى الله عليه وسلم ببطن وادي عورنا وخطب وسلى فبني المسجد في موضع خطبته وصلاته. إذا بوتازئة طبعا كم زحجني رئيس لنا سئلي مسجد اللو، لكن أبزا بوتازئة بتخبابئة نبي عليه الصلاة والسلام خطبة غيرهم خطبة مسكبورو دما بدحريو ما شاء الله أبتا بوتاتئة خطيب يمزء كل يوم عرفة خطبة يقبروا مالتهم بقار سبز كبولو سلزخونة مسجد تسريح له أبو دماني خطبة يقبر ظهرن عصرن دماني جمع تقديم كيرو دماني يسودو مالتهم. طبعا ما شاء الله تم خلفاء الراشدين دنبورو ديوم تم بدحري دموصو مرحتي كساب زحج دماني عبي انك مالت حالوا عبي صريتن عبي مكنخانن غيروم دماني تسب راح رخيبو دماني عمره خم دقب يعني حاج كم زقبر تغيرو مالتيو. كالي جبل رحمة تباهيلو سب أبلع لدوت سألو بقوبوتات أبزي قوبوتات زي مدياب مشقر عيدلينو كل أنا وقفتها هنا يوم النبي عليه الصلاة والسلام العرفة كلها موقف له كل تبوتاتي حزاتو فلوتيو كابينا بيدلو تعرفة أبو توشت انت الله خاقينك نسو يتزد اللي كدنا يكونن أبتقوبوتات كتوتز مالتيو. إذن يوم عرفة خبهالون كله سجيدك زهر خان عصر خان دعاء تقبر لي مالتيو. إذن جبل رحمة تباهيل دلو وهو جبل صغير يتكون من حجارة كبيرة يقع على بعد 20 كيلومتر شرقي مكة. إذا تجبل رحمة خمس نريو زلنا مالتيو بزوح سبب يزديب، لكن مديا بعد لاي أيكونن ولا سنة يونين بلننا أتا أبعرف مس بزحكا تي دنبراتو خطريو لك هتنقال لك كابت عرفة وصيحة خيتوعل لك عبت حدود لومي ملكتات كله تجيرو اللي يزلو أبقى آتيها دعاء تكبر توعل كومود ماني زكاة لك عبادة قراءة القرآن دو خالي تكبر كابت معالم رؤي دخوني أبقى بحاج دلو ميناي أمينا التتنداتات زلو مينا يبهل سميت مينا لما يمنى فيها من الدماء بزوح دم سلا زحرد بزوحات باقع ديو أجمال ديو زحردلو كاب قدم جميركا بخبؤ مينا تباهيلو يبلو مالتهم مينا مجمريا حجاج زجمرولو يوم الثامن مسكوني يوم التروية نامينا يمسخودو أمينا أبو يحادرو نقود ماني نعرفها يقودو يوم العيد ما أعمالنا يوم العيد زقبر دما أمينا لنا أبو حردو قومو دماني رمي الجمرات أقول لك قومو دما سلسته ليت دما بدحريو أمينا تحدر مالتي ليلة 11 والثاني عشر لمن لم يتعجل دماني 13 سلسته ليت دماني أبو تحدر مالتي. نعم كالي كابتي فلوت معالم أتصبي عزر رأي دماني الجمرات تن بتصأرنا قبركا تدربيلن أعمان الجمرة الصغرى والجمرة الوسطى والجمرة الكبرى تباهيلن يفلتا مالتين
እዚኣተን ድማኒ ካብቲ መዓልም ዓቢ ርኡይ ዝኾነ ኣብ ሓጅ ምስከድካ ዛህር ዝኾነ መዛህር እዚኡ ማለት እዩ طبعا الجمرات تدربين كلها أمان مناسك الثلاثة ثلاثة زياتن مناسكين الجمرة الصغرى تجمر والوسطى والعقبة تعباي مالتي وهي عبارة عن أعمدة حجرية كم زنري أدلنا يعني أمني تدراريبو تسائلو دلو مالتي وسط أحواد كببتي أبو بوتاتاتالو علامة للمكان الذي ظهر به الشيطان طبعا سيدنا إبراهيم ودخا حرد تبهالو أبزي كبابي زي أمنير ما بزي أمنيرو أبو دماني كحردو لو مستدالو شيطان نودخا دخا تحرد ندابلي كوسوسا مسكبر لهم أبزي شوعات تجزي خون شوعات خون أمني زي دربيلو سبوتا زي مالتيو ورماه سيدنا إبراهيم عليه السلام كم تاسنا سيدنا إبراهيم سنة دمان نحنا نفتصم مالتي طبعا تأقبابو كمئيو يوم عرفة عيني تترحقا رمي تكبر زي كله إن شاء الله كنرينا كالي مسجد الخيف دبهالا لنا ويقع في سفح جبل مينا الجنوبي قريبا من الجمرات الصغرى مسجد الخيف كبلو خلون تدع سمعنا دما مسجد الخيف عب مينا إدلو عب مينا له እዚ ቦታ እዚ ድማ ቀረባ ኢና ኣብቲ ረሚ ዝግበረሉ ዓቢ መስጊድ እዩ ሓሙሽተ ወቕቲ ዝሰግደሉ ከምኡ ድማኒ ቀደም ኣብኡ ሰብ ይድቅስ ነይሩ ሕጂ ላኪን ኩሉ በቦትኡ ስለ ዘለዎ ሰጊድካ ንቦታኻ ትኸይድ ወይ ድማ ኣብኡ ኮፍ ተበልካ ወይ ፀገም የብሉን ኣብ ሚና እዩ ዘሎ ማለት እዩ ነዓም ካሊእ ካብቲ መሻዕር ጎሊሑ ዝረኣይ ድማኒ ኣብ ሓጅ ሙዝደሊፋ እዩ مزدلفة دماني موضع بين مينا وعرفة أمونغو عرفان أمونغو مينا ندلا بوتا دماني مزدلفة بهال مالتي يبيت فيه الحجاج بعد وقوفهم بعرفة أب عرفة مسحادورو زي عينيا المهم أب عرفة مسحادورو لا استوى أب عرفة مسوعالو تمليسهم أم مزدلفة يحضروا مالتيهم مش يوم التاسع كلاتهم حجاج أبو عرفة يرفضوا كم مغرب قونن كله أبو عيلهم نام مزدلفة يمدخلوا إذا مزدلفة ما كلهم حجاج زركبوا له أم مزدلفة أبزيا مزدلفة زي أدماني كلاتهم أبو يحضروا مالتهم أمونغو أدلا أمونغو مينان أمونغو عرفات الله مالتهم أبو أدماني تحضر توم عبيت سبات أرجعويان دخانو ويكيل زي بلنا نسبة خوينن دحر فرق اللي تدماني نامينا قد أم خدو إذا مزدلفة دبهال ليلة العيد زحادروا له حجاجي نعم المسجد الحرام طبعا مسجد الحرام مفلات وينايد لأنه تفلت زخانة كل سب دتبنيا بوتاك بصحاب عدمي وحادة جزي زي بيت الله الحرام يا وهو بيت الله الحرام وبه عدة معالم ظاهرة بيت الله الحرام الكعبة لأن الكعبة المشرفة تأخذ الكعبة المشرفة شكلا مكعبا نعم 4 مأذن دلوا رب العالمين دمرزا بوتا مالتيو كالي كابتيناي معالم قولي حوز الرأي دماني حجر إسماعيل زي حجر إسماعيل زي كم زهاقوا فالا مأتويت بزه فتالوا بتحدون فتالوا زي حجر إسماعيل تبهال وهو الجزء الشمالي من البيت والذي قصرت النفقة بقريش عن شمول البناء قريش عدوان كعبة فريسو موحج قلاءتيو بأركن سرحة إنايلهم كم تازن برتا كم أخن هانس إنايلهم كم أخسر حوا حتى بتمسرت قرب كغيروا لهم تنكف مسبولو تي كبابي بملؤ أنقد كتو مالتي خلاص بقى كم تازلتا بقى نسرح تباهيلهم لكن كله نسرح له بحلال جنزبنا طرح كونا له ني حرام كون يبولو تباهيلهم كابتنا ينقد تراقمون دو حلال دخونا أكيبو مسرحو نيرهم
እንዳሰርሑ ከለዉ በዛ ሕጅር እስማዒል ተባሂላ ሕጂ ትፍለጥ ደላ ኣብኡ ክበፅሑ ከለዉ ወሒድዎም እቲ ደምፅዎ መሳርሒ ኩሉ ኣብኣ ወዲኣ ካላስ ከም ደላታ ነዚኣ ሰሪሖም ነቲኣ ድማኒ ምልክት ጥራሕ ገይሮም እምበር ግሪፎማ ንሱ ምስ ካዕባ ኣብ ውሽጢ እትው እዩ ማለት እዩ። ወሊዛሊክ ጥዋፍ ዝገብር ሰብ ክጥንቀቕ ኣለዎ። በታ ሓጓፍ ረኺበ ኢሉ ብኣ ኣትዩ ኣሕፂሩ ክኸይድ የብሉ እንተይ ደኣ ብደገ በታ ሕጅር እስማዒል ትበሃል ደላ ብደጊኣ ከምዚ ኮሊሉ ክኸይድ ዘለዎ እታ ጥዋፍ ናቱ ሰሒሕ ንክትከደሉ ማለት እዩ። ጠብዓን ሓጀር الأسود ካብተን ፍሉጣት ዝኾና መዓልም ጎሊሑ ዝረኣዩ وهو موجود في الركن الجنوبي ብወገን ደቡብ ናይ ካዕባ ደላ ማለት እዩ። የሳር ባቡል ካዕባ ባቡል ካዕባ ፍልጥቲ ምልክት ደለዋ ከምዚ ወርቃዊ ድመስል እያ። ኣብታ ጎና ትርከብ ብፀጋም ወገን እዚኣ الحجر الأسود ትበሃል ማለት እዩ። والحجر الأسود قد تكسر فلم يتبقى منه سوى 8 حصوات صغيرة جدا في حجم التمرات. إذا حجر الأسود عبي زبل امني نيرو لكن قرامط أدبهالو وسيدمو قابو بزح سب يقتلولو جيزي نيرو دحراي معلتي تمليسو لكن قوربين ترقيبا تنأمان أبقى التححيزم أبو جيروم تابوتاتي أفلت حجر الأسود أبو ክትበፅሕ ከለኻ ብኡ ኢኻ ጥዋፍ ክትጅምር ከለኻ ካብኣ ካብታ ሓጀር الأسود ኢኻ ትጅምር። ካብኣ ጀሚርካ እናኮለልካ ሓደ ጥዋፍ ምስ ገበርካ ኣብኣ ምስ በፃሕካ ኢኻ ሓደ ትብል ማለት እዩ። ቢዳያ ወኒሃያ ናይ ጥዋፍ ኣብ ሓጀር الأسود እዩ ዝኸውን ማለት እዩ። ነዓም طبعا ሓጅ ዝደሊ ሰብ ናይ ሓጅ ዝብገስ ሰብ ሓጅ ከም ትፍሉጥ ركن من أركان الإسلام هذا خبت عندتات ناي إسلامنا يحاج ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين إلى ربنا عز وجل تكلس زلو حاج كجبر فرد غير ربنا عز وجل. ولذلك نبينا محمد عليه الصلاة والسلام تن أركان الإسلام كتغشق له بني الإسلام على 5 مسبولو وحج البيت عن قاباتن قابتن عندي آمالتي. والنبي عليه الصلاة والسلام بزعبا فضل بزعبا باللجأ نيزا حجون من حج فلم يرفث ولم يفسق غفر له ما تقدم من ذنبه لهم. تدع حج جيرو ملو قدلس زي بلو قباب جيرو مسب كي تبعاسي كمو حماء نقرات كي سرحي تملسن كله ذنبو تغفيرو له إذن اللس مالتي. والحج واجب في العمر مرة واحدة. حج حنت جزيئة فردي تخونه كمالتيو قد تاقديتها حاد اوانيا حنت جزيء بعدمي كمالتيو قال اي جزيء تقبر كاسال ساير بتيبوكا كلت الترخيبو تقمي يقولون مالتيو. حج بالغ زخونه عقم ادم مسبت حيد حتى تا حج كفتصم الله مالتيو بزار دنيا زي اكساب زلو حتى بلوغ زبت حلا حنت جزيء بعدميو كجبر قديتا اي مالتيو انت دعا كلت رخيبو قل حج تجبرت ጸገም የብሉን ولذلك حنت سبيتي حفا بلا نشتي قل يا رسول الله نزق العسني حج الله دي حج يقبر دي مسولتهم نعم يقبر ولكن الاجر نعقد ماني اجر التي الى ما النبي عليه الصلاه والسلام. طبعا الحج استطاعه كل الزلو سنقي كوم دماني مبصحين ابت بوتا تدع الله خوينو وينتم دنابيوم دماني سنق خغدفلهم زخل تدع خوينو زي حج كجبر استطاعة زلو واجب ركن من أركان الإسلام مالتي. وجود محرم مع المرأة قال نستيت دماغ كيد كلا دما مس محرم تخيد نحج راح وين عمرات راح يكون انت محرم دخون مقشا حج كجبر كتجبر انت رادي لا قال نستيت مقشا ايو مقشا سلازخونس محرم يدليا داي بهالمبر نتحج إلكات راح يكون انت محرم مالتي. تايداني سفر سلازلو حجي أما كازو أمت قال نستيت تقوينا محرم يدليانو سفر يكونن. تدع جدة دقمت اوين اب جدة مقشان تدع ديك وتصير تدع خوينو خلاص محرم يدلياني مالتيو.
لكن نويح بوتاتات تسافير زمت انت دا خوينو جن مس محرمات مس مالتي. نعم. انت دا حدا سب كحج ገንዘብ ነይርዎ ላኪን ጥዕና ዘይብሉ ክኸይድ ደይክእል እርጋን በፂሑ ወይ ድማኒ እቲ ጥዕና እውን ወላ ሸባብ እንከሎ እውን ክንቀሳቐስ ዘይክእል እንተደኣ ኮይኑ ድማ ካሊእ ሰብ መተካእታ ናቱ ካሊእ ሰብ ክሕጅጀሉ ይኽእል እዩ። በስ እንታይ ይብሉ ዑለማ እቲ ድሕጅጀሉ ሰብ ናቱ ቅድሚ ሕጂ ዳሓጀጀ እንተደኣ ኮይኑ ከናቱ ክሕጅጀሉ ናይቲ ኒያባ ኣክንድኡ ካሊእ ሰብ ሓጅ ክገብረሉ ይኽእል እዩ። ኣብ ሸሪዓ ኣክንዳኻ ኮይኑ ክሰርሓልካ ዝኽእል ኣብ ሓጅ ኣለና ኣብ ዑምራ ኣለና ማለት እዩ። ነዓም ከምኡ ድማኒ ስያም ኣለና። እንተደኣ ሓደ ሰብ ስያም ነይርዎ ኮይኑ ከይቀደየ እንተደኣ ሞይቱ እሞ ከዓ ክእለት እናሃለዎ ስሎም ቀድየን ፅባሕ ቀድየን ኢሉ ከይርከበለን እንተደኣ ሓሊፈንኡ ደይፀመን ነይሩ ካሊእ ሰብ ይፀመሉ። ሕጂ ኣብ ሸርዒ ዝመፀ ዒባዳታት ኒያባ ኣክንድኡ ኮይንካ ክትገብረሉ ሓደ ካብኡ ሓጅን ዑምራን ማለት እዩ። ወሊዛሊክ ሓደ እዋን እምረኣ الخثዓሚያ ናብ ረሱል መፂኣ ኢላቶም ያ ረሱሉላህ ኣቦይ ስኒ ዓብዩ ፈሪደት الሓጅ ድማኒ ኣርኪብዎ ላኪን ክእለት ናይ ገንዘብ ዘይኮነስ ወይ ክእለት ናይ ዛድ መብፅሒ ዘይኮነስ ኣብ ግመል ደይቡ ክኸይድ ኣይክእልን እዩ እርጋን ኣርኪብዎ እዩ እሞ ኣነ ክሕጅጀሉ ዶ ይኽእል እየ ምስ በለቶም ሕጂ ዓንሁ ኢሎማ ሓጀጀሉ ኢሎማ። ኢዘን ኒያባ ኣክንዲ ካሊእ ኮይንካ ሓጅ ክትገብር ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። ነዓም طيب طبعا ኩላ ግዜ ቅድሚ ሓጅ ዑምራ ይዝክርዎ ዑለማ ምክንያቱ ሓጅ ክትገብር እንከለኻ ኣብቲ ኣንዋዕ ንሱክ ሰለስተ ዓይነት ኣለና። ኢንሻአላህ ድበፅእ ደሎ ግዜ እንተደኣ ካሊእ ድሩስ እንተደኣ ደየሎ እዛ ናይ ሓጅ እንተደኣ ክንርኢ ኮይና ንዐአን ክንገልፅ ኢና። እቲ ኣንዋዕ ንሱክ ሓደ ሰብ ካብ ዓዱ ተበጊሶ ሓጅ ክገብር ኢሉ እንተደኣ መፅዩ ወይ ሓጅ ጥራሕ ድገብር ኣሎ ሙፍሪድ ይበሃል ወይ ድማ ቃርን ወይ ሙተመትዕ ይበሃል ማለት እዩ። ሙፍሪድ ከይዱ ሓጅ ጥራሕ እዩ ዝገብር፣ ሙተመትዕ ድማኒ ይኸይድ ዑምራ ቅድም ኩሉ ይውድእ ናይ ዑምራ ማለት እዩ። ዳሕራይ ከም ብሓድሽ ድማ ንያ ገይሩ ድማ ናይ ሓጅ ይገብር ማለት እዩ። ቃርን ድማኒ ከይድ እንከሎ እዛ ናተይ ሓጅን ዑምራን እያ ቃርን ብሓንሳብ ኣቋሪነ ናይ ክልቲኡ ኣጅሪ ኢሉ ድማኒ ንያ ገይሩ ድማኒ ይኸይድ ማለት እዩ። እዚ ሰለስቲኡ ሓጅ ዝገብሩ ኩላቶም ነናቶም ኣገባብ ኣለዎም ማለት እዩ። ንዕኡ ኢንሻአላህ ኣብቲ ድመፅእ ብዝያዳ ክንርኤና ሕጂ ምናልባሽ ከይንውሓና ኣብዚኣ ክንውድእ ወነስአሉ ላህ ዓዘ ወጀል ብመኒሂ ወከረሚሂ أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد.